السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ هنتكلم عن أنثى العقرب. بتتأثر بكل شيء بيحصل لها، كل شيء بيحصل حواليها لكن ما بتبينش. بتهتم جدا بأنوثتها وشياكتها، بتكون حريصة طول الوقت تظهر بشكل نظيف ومرتب سواء في الحياة الاجتماعية أو جوه البيت. إطلالتها بتجمع بين المظهر الكلاسيكي والعصري، بتضيف كمان لمستها ليهم. مش شرط تتبع الموضة، لكن الأهم يكون لايق عليها. أنثى العقرب من الشخصيات العادلة، بتميل لتطبيق العدل ونصرة المظلوم على الظالم. من النوع اللي بتحب تربي حيوانات أليفة حنونة وبترفض الظلم، ضد القسوة في التعامل سواء مع الإنسان أو الحيوان. موهوبة ودايما بتحب الفنون اللي بتمنحها الإحساس بالخيال والعاطفة. اجتماعية ومتحدثة لبقة، بتحب الأجواء العائلية لأن بتمنحها الطمأنينة. الأمان المادي بالنسبة لها مهم، والمال وسيلة مهمة لسعادتها. تحب الحياة والمناسبات الاجتماعية، وتحب كل ما هو طبيعي. ما بتحبش المشاعر المصطنعة الغير حقيقية ولا الشخصيات المتلونة. بتحب المغامرة والتجربة من غير خوف أو تردد. روحانية وعندها معتقدات خاصة بتؤمن بيها. شخصية قيادية قوية عنيدة، متمسكة بآرائها ووجهات نظرها. بتشتغل بحماس، بتحب تكون ناجحة في حياتها، بتنجز أعمالها بطريقتها الخاصة. بتخلق جو من المرح في بيئة العمل اللي بتنتمي ليها. من الصعب تقبل بأقل من اللي بتستحقه. صبورة وكتومة جدا، نظرتها في كل شيء دقيقة وموضوعية. تقدر تفرض احترامها على الكل، ما بتحبش حد يتعامل معها باستخفاف. ولو قللت من شأنها أو قيمتها أو احترامها يبقى انت كده بتخسرها. مخلصة جدا لأصدقائها ومبتتأخرش عن تقديم المساعدة لأي شخص. صديقة وفية وحافظة للأسرار، لو كنت معاها صديق وفي وجدع. قوة الملاحظة، وبتلاحظ وتنتبه لكل شيء بيدور حواليها، بس بتعمل نفسها مش واخدة بالها. بتلاحظ التفاصيل الصغيرة وبتركز فيها. تقدر تقول عندها الحادثة السادسة. في نفس الوقت ما بتنساش المواقف الحلوة ولا الجدعنة. بتكون عاوزة ترد المعروف دايما. تقدر تتحكم في مشاعرها، بتظهر عكس اللي جواها أو حاسة بيه. دايما بتكون حريصة تبان هادية ودبلوماسية ووقورة ومتوازنة في مشاعرها سواء مع أصحابها أو زمايلها في العمل أو حتى في الحب. لكن من جواها كوم مشاعر متأججة ومتطرفة، يعني ياما تحت السواهي دواهي. عيوبها انها عنيدة ومزاجية، شكاكة ومش بتثق بحد بسهولة ولا بتقتنع بأي رأي تاني بسهولة. البعض بيشوف ان شخصيتها معقدة ومش مفهومة، والبعض بيشوف ان تصرفاتها ملهاش تفسير. كتومة ما تقدرش تعرف ولا تفهم ايه اللي بيدور جواها. بتتسم بالغموض، دايما هتلاقي جزء من شخصيتها غامض. محتفظة بجزء من حياتها لنفسها وبس. من الصعب جدا تحكي أسرارها أو تظهرها لأي شخص. وأوقات كتير وراء الهدوء ده حاجات كبير بتخفي موجة كبيرة. ما بتحبش حد يقودها ولا يفرض سيطرته عليها ولا يملى عليها الأوامر. تحب هي اللي تكون مسيطرة. بتحرك الأحداث. أنثى العقرب مستقلة ومعتزة بنفسها. ثقتها ممكن توصل لدرجة تخيلها تحس انها الافضل. صريحة لدرجة انها ممكن تتفهم بشكل غلط. انثى العقرب بتدور على علاقة حقيقية مليانة بالحب والاخلاص والاحترام، يكون فيها مشاركة للحبيب. بترفض العلاقات السطحية العابرة، وهدفها في الحب هو الارتباط الرسمي. وفي الحب غيورة على شريكها جدا، بتاخد وقت كبير لحد ما تعطي ثقتها لحد تاني. وبمجرد ما تثق فيه بتكون مخلصة جدا لشريك حياتها، بتساعده يحقق أحلامه وذاته. ولو أعجبت بشخص بتقدر تلفت انتباهه ليها بسهولة. كلامها قليل لكن صوتها هو الأفعال. مواصفاتها في شريك حياتها إنه يكون راجل أفعال لا أقوال، بيلفت انتباه الشخص، مش بيتكلم كتير، يكون مظهره أنيق وشخصيته قوية لأنها بتنجذب للرجل القوي، وبتنفر من الشخص اللي شخصيته ضعيفة. يكون شجاع وذكي، قوي الإرادة، عميق الإحساس والتفكير. محتاجة لشريك يسمع لها بصبر ويحترم مشاعرها. لازم تحس معاه بالأمان لأنها بتعاني من إحساس داخلي بعدم الأمان.